سلام طعنا هبلي زخبركم تخطاتلتي هورنسكوب نيوز نز ساعت زبلنا يوم زيناتات حيزلكم قريبا لخو كأن غندر استاذ زينا خودم أبا السودان بلعل سلاماويان سبار زكاير زولو متكعتي أمريكا كونيناتوم أبي أحمد كي تخيرو تيتو زتفلت مارسان مكيادي سرح الليلو أجانس فرانس برس حيزو وزوزة سبساب روسيان خلاي جزي حبل يوكرين سفيح متكعتي ميسايل أوريشانيك نمكيات تدالو كمزلا تحبيروم تمازالت زوا معراب تقراي هتوص حاجز خقبر اللوم تاوعيت قريبوم حبرت أوروبا بزعمت أبزكايد مرسا إثيوبيا كم زي عزب أفليتوم بريزيدنت إيرترا إسياس أفوركي مس أمريكا جمهور ركب عدم سلطانو زحسري لهم نبرت حقاقات صحف قديات وس أمريكا بقديات أفريقيا تيبور ناجي كان دغندر استاد هورنسكوب نيوز كتسمع زانيحكم حزد مانا بزرزرم كسجر أبي أحمد كي تغيرو تسيتو استفلت مرسان مكيادي سرح الليلو أجانس فرانس برس حيز وزوزة سبساب بروفيسور مرارا قدينا بوغنوم نمرخب تحفاش عالم راي اللي هزبي وزمرس أنزولو نزبل بوليتيكا وحالكيز كاير مرسا بمال كوني نمو أبن ستوهال ودو بوغنو ناي مرسا سلاينا فانو يكبل أزرارا بريتو هيبولوم أجانس فرانس برس وحدات تقاومت ولا كوانت هلو مع سرتي مفرحن أبزوز حلو أتوقعت أبز فلالي خبابتات تزرقحهم نتقاومت ودوات أبز فرار حلو ميداتات مولو بمولو أب قوزستر منقستي أبزعتو هلو كي تخايدو تسيتو زتفلت مرس أنا مكيار أبي أحمد معالتات تريفو كبل وغيسوم اتقدم منيسترنا بمزنة انتمات بزحات صفاتات من بارم ززخاخرة أجانس فرانس برس بدحريقن ناب ولك أملاخ تغيرو قليتهم أولاد تقومت ودوات كم زرارة وزقلتها أجانس فرانس برس أول إيها بامستر سلاسية تامرات كرمش الديش تعمت أب كوينات كوينوز تخيل مرسا كامنا يحزي مرسا أب بزح من قدي يحيشي لا كم زقلتها تلون تسبتبو أبزع عمت زكايد مرسا أب تاريخ إثيوبيا خاب تخيل مرسا تات زخفة مخان بمحبار أب العلا أولاد تقومت أكلاو متكعتي مع سرت ميدياتات تشوكينهم بزعات تقومت جوجي حبريتات كصحفون كصووني كبر كم زلون جلي ساعات اللي قبل صحفهم كالب زعوا مرصا حتو زقرب لهم ما ابالو فيكو دكتور مرارا غودينا دما حزب إثيوبيا مرصا مكياد محبرسب عالم تمريص ايل كان مدن غار انت زي كوينو نيثيوبياوያን እዚያት ባህል ትርጉም የውልን ኢሎም ባዕሉ አመራርሑ በገዛ ውድብ ከሰሩ በመግባር ካብ ገዛ ውድብ ውዕለታ ሹመት ከም ዝተዋዓለሉ ዝዝረበሉ አብንድማ حزي أبز كايد مرزا كين عوت انكفات كويننا زولو فانو يو زبل الزرار أبريتو هيبولوم روسيان خلاي جزء قبل يوكرين سفيح متقعت ميسايل أورشينيك نمكيار تدالو كم زلات حبيرو روسيا قبل يوكرين حديش مع بلاو متقعت غتفتسم سفيح أورشينيك زبال ميسايل كتوانشفن مدب كم زلو يقلز وتدراو تنتاني ديفنس اكسبرس زرقو حبريتا كم زملاختو مسكو مفراي أورشينيك زبال هايبرسونيك ميسايل بعبيو كم زعبيتو قليسلو نزسيبو كتماتات يوكرين بزغصر معلتات بزحرقين يزوار ترقاقام متقعت خقاتمن كم زخلي قمتيلو أورشينيك زبال ميسايل عزيو قلطفن بسرعاتات مكل خلا أير نمعقاتات سقام نمخاني نقر عبي عنوس زسعب رأسو كحز كم زخل دما يفلت روسيان الزمناو ميسايل كم عبي مسارح تتغيما قبل علي يوكرين وتادراو سناهم راون صلواك تحدر مدو كم زلا وتادراو تنتنتي قلتهم قدم كبلون روسيا كاب حد شخص 5 كيلومتر رحقات تقعيزو إلى مكوكا زخل هايبرسونيك ميسايل تتغيما قبل علي يوكرين بزفت سموتو متقعت خبير قدعات بسيحة من بارات ذكرهم أبتوان بريزيدنت يوكرين زلانسكي ميسايل أورنشيك نخاتما بيالا شركة وعيد حرم عناو أزخل روسيا بزي سعبين كم زي حلف كفلة اللو كبل أتنكيقو من بارون يذكر تمزابلت زوا معراب تقراي هتوص حاجز كقبر اللوم تاوعيت قريبو أبو عد محمد يزركو تمزابلت كبير سواء وكلولاو كم زركبو وانت قليزلو كابز تفلالي خوابتات تمزابلهم أما عقوي عد محمد يتعاوي ومزركو وقنات بسنك حسرت مسارتاو كروات أبو كبير صغاين مكران كم زركو نتوكلتنا أولاتن صلال سيبيل محبرسة معراب تقراي أبزاو حبريتا فلايفت معقو زلو ناي ما يقرب أزياس أقام بمخانو نخبيد سمع ما يتغاليعهم كم زلو وقالي سمعهم بتوسخت النووي حامتات معقو خوين ومسان حكين داب مراقون بمغدادون نغرن صحاين تغاليعهم كم زركو زحابرون تخون أزدمان استفلالي حمامات توسخ صغاين كم زكالعهم قالي سمعهم
እቲ ሓሊፉ ዝወሃቦም ዝነበረ ናይ እኽሊ ረድኤት እውን ድሃዩ ካብ ዝጠፍአ ኣዋርሕ ከም ዝቑፀረ ዝገለጹ እቶም ወገናት ኣብዚ ሕዚ እዋን ኣብ ከቢድ ጥሜት ከም ዝርከቡን ህፁፅ ሰብኣዊ ሓገዝ ከም ዘድልዮምን 18 ግንቦት 2018 ዓ.ም ጽላል ሲቪል ማሕበረሰብ ምዕራብ ትግራይ ዘርጉሕ ሓበሬታ የመላኽት። ሕብረት ኣውሮፓ ኣብዚ ዓመት ኣብ ዝካየድ መረፃ ኢትዮጵያ ከም ዘይዕዘብ ኣፍሊጡ 24 ግንቦት 2018 ኣብ ዝካየድ ሻውዓይ ሓፈሻዊ መረፃ ኢትዮጵያ ዝዕዘቡ ወገናት ናብ ኣዲስ ኣበባ ምእታው ክጅምሩ ምዃኖም ቦርድ መረፃ ኢትዮጵያ እኳ እንተፀብፀበ ሕብረት ኣውሮፓ ግን ከም ዘይመጽእ እዩ ዝግለጽ ዘሎ። ሕብረት ኣፍሪካ ተዓዘብቲ ናብ ኣዲስ ኣበባ ከም ዘቱ ዝተረጋገፀ ኮይኑ ኢጋድ ድማ ካብ 6 ሃገራት 24 ተዓዘብቲ ናብ ኢትዮጵያ 21 ግንቦት ከም ዝለኸ ኣፍሊጡ ኣሎ። ሕብረት ኣውሮፓ ወግዓዊ ናይ ተዓዘብቲ ተልእኾ ከም ዘይሰድድ ብጽሑፍ እኳ እንተረጋገፀ ሓፈሻዊ ሃዋህው ናይቲ መረፃ ንምክትታል ገለ ክኢላታት ፖለቲካ ከም ዝለኸ እናተገለጸ እዩ። ታሪካዊ መረፃ 1997 ዓ.ም ዝለዓለ ቁፅሪ ዓለም ለኸ ተዓዘብቲ ዝተረኣየሉ ኮይኑ 319 ተሳቲፎም ኣብዚ ናይ ሎሚ ዓመት ሻውዓይ ሓፈሻዊ መረፃ ግን ብዘይካ ሕብረት ኣፍሪካን ኢጋድን ወግዓዊ ክዕዘብ ዝመጽእ ትካል ከም ዘየለ እዩ ዝግለጽ ዘሎ። ፕሬዚደንት ኤርትራ ኢሳያስ አፈወርቂ ምስ ኣሜሪካ ዝጀመሮ ርክብ ዕድመ ስልጣኑ ዝሕፅር ኢሎም ነበር ተሓጋጋዝ ጸሓፊ ጉዳያት ወፃኢ ኣሜሪካ ብጉዳያት ኣፍሪካ ቲቦር ናጂ ኣቶ ጌታቸው ረዳ ብወገኖም ኣብ መበል 35 መዓልቲ ናጽነት ፕሬዚደንት ኤርትራ ኢሳያስ አፈወርቂ ንዘስምዖ መደረ ብትሪ ነቒፎም። ኣቶ ጌታቸው ነዚ ነቐፌታ ዘቕረቡ ተንታኒ ጉዳያት ኣፍሪካ ካሜሮን ሃድሰን ኣብ ትዊተር ገጹ ካብ ዘለዓለ ሕቶ መሰረት ገይሮም እዮም። ካሜሮን ሃድሰን ኣብ መልእኽቱ ንትሕዝቶ መደረ ፕሬዚደንት ኢሳያስ አፈወርቂ ዝወቐሰ ኮይኑ ዝኾነ ልቦና ዘሎ መርሓ ስለምንታይ ብዛዕባ ምዕባልን ምርጋእን ሃገሩ ኣብ ክንዲ ዝዛረብ ዝበዝሕ ናይ ሃገራዊ በዓል መልእኽቱ ንዶናልድ ትራምፕ ጸላውነት ማእኸል ገይሩ ይዛረብ ክብል ሓቲቱ። ኣቶ ጌታቸው ረዳ ሓሳብ ህዱሰን ብምጥንኻር እዚ ሕቶ እዚ ካብ ዝሕተት ነዊሕ ዓመታት ተቆፂሩ እዩ ድሕሪ ምባል ፕሬዚደንት ኢሳያስ ኣብ ኣፍ ደገ ውድቀት እትርከብ ሃገር ዝመርሕ መራሒ ዘይኮነስ ንዓለም ዘይተሓተተ ምኽሪ ዝህብ ፈላስፋ ንጉስ ክብል ሓውሲ ቅይዕ ጽሒፎም። ኣብ ካምፓላ ጁባን ዝነብሩ ኤርትራውያን ኣብ ከም በዓል ከረን ደቀ መሓረ ወይ ዓዱ ኻላ ዝነብሩ ኤርትራውያን ዝለዓለ ምዃኑ ብምግላጽ ቁፅሮም ዝለዓለ ምዃኑ ብምግላጽ ፕሬዚደንት ኢሳያስ ንዝሓለፉ 35 ዓመታት ኮነ ኢሉ ተስፋ ምቑራጽ ስምዒት ክፍጠር ዝሰርሕ ምንባሉ ብንጽር ዘርኢ ምዃኑ ኣብሪሆም ኣለዉ። ተሓጋገዝ ጸሓፊ ጉዳያት ወፃኢ ኣሜሪካን ኣብ ጉዳያት ኣፍሪካ ነበር ቲቦር ናጂ ብምኽንያት መበል 35 ዓመት ናጽነት ኤርትራ ፕሬዚደንት ኢሳያስ አፈወርቂን ምምሕዳር ትራምፕ ዘሕለፎ መልእኽቲ ብትሪ ነቒፉ። እቲ ገዲም ፖለቲከኛ ብወግዓዊ ኤክስ ገጹ ኣብ ዘርግሖ መልእኽቲ ዓብዪ ህዝቢ ኤርትራ ቅድሚ 35 ዓመት ብናጽነቱ ክሕበን ከም ዘለዎ ብምግላጽ ንጽንዓትን ታሪክን እቲ ህዝቢ ዘለዋ ክብረት እውን ገሊጹ እዩ። ብኻልእ ወገን ድማ ነትን ዜጋታቱ መሰሎም መንጢሎ ሃገር ናብ ግዙፍ ቤት ማእሰርቲ ዝቐየረ ስርዓት ክሓፍር ኣለዎ ብምባል ንምምሕዳር ኣስመራ ብትሪ ኮኒኑ። ወሲኹ ድማ ፕሬዚደንት ኢሳያስ አፈወርቂ ምስ ኣሜሪካ ዝሐሸ ዝምድና ንክህልዎ ማዕፁ ክኸፍት ተስፋ ከም ዘለዎ እንተኾነ እዚ ዲፕሎማስያዊ ስጉምቲ ንባዕሉ ንውድቀት ስርዓት ህግደፍ ዘቀላጥፍ እዩ ብምባል ዘይተጸበየን ስትራቴጂካዊ ፖለቲካዊ ትንቢት ተንቢሎም። ቲቦር ናጂ ነዚ ዝገለጸ ዋሽንግተንን ኣስመራን ነትን ነዊሕ እዋን ጸንሐ ውጥረት ዘለዎ ዝምድና ዳግም ክሕድሶ ይሓስባ ከም ዘለዋ ዝሕብር ምልክታት ኣብ ዝተረኣየሉ ኩነታት ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ ኣሜሪካ ብሃገራዊ መዓልቲ ኤርትራ መግለጺ ኣብ ዘውፅሉ እዋን እዩ። ቲቦር ናጂ ኣብ መልእኽቱ ኣሜሪካ ምስ ኤርትራ ዘለዋ ዝምድና እንተተመሓይሹ እዚ ክፉእነት እዚ ንባዕሉ ንውድቀት መንግስቲ ኢሳያስ መንገዲ ክኸፍት ምዃኑ ኣቕሪቡሎ። ድሕሪ ወቐሳ ዝበዝሖ መደረ ኢሳያስ አፈወርቅን ሪቶ ቲቦር ናጂን ዶናልድ ትራምፕ ምስ ኤርትራ ከመሓይሽዎ ዝደልዩ ዘለዉ ርክብ ላዕሊኡ መዓር ዝተለዓጠጠ ዲፕሎማስያዊ ከይኸውን ዝብሉ ጥርጣሬታት እናወፅኦም። ካብ ዛዕባ ኤርትራ ከይወፃእና ዩኒቨርሲቲ ካይሮ ኣብ ኣስመራ ጨንፈር ክኸፍት ምዃኑ ፍልፍላት ካይሮ ሓቢሮም ኣለዉ። እዚ ዜና ወፂኡ ዘሎ ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ ግብፂ በድር ዓብደላቲ ቅድሚ ሓደ ሰሙን ናብ ኣስመራ ብምኻድ ምስ ሰበስልጣን ኤርትራ ድሕሪ ምዝራቡ እዩ ተባሂሉሎም። ፍልፍላት ካብ ካይሮ ከም ዝሓበርዎ መኽፋት ጨንፈር ዩኒቨርሲቲ ካይሮ ኣብ ኣስመራ ንንጥፈታት ትካላት ምርምር ግብፂ ኣብ ሃገራት ቀርኒ ኣፍሪካ ንምዕባይ ዝሕግዝ እዩ ተባሂሉሎም። ሚኒስትር ላዕለዋይ ትምህርትን ሳይንስን ምርምርን ግብፂ ኣቶ ዓብደልዓዚዝ ኮንሶዋ ኣብ ሃገራት ቀርኒ ኣፍሪካ ከምዚ ዓይነት ንጥፈታት ዝጅምራ ትካላት ትምህርቲ ፖሊሲ ግብፂ ንምትግባር ዝሕግዝ ኢሎም። ግብፂ ኣብ ዝቐረባ እዋን ኣብ ቀርኒ ኣፍሪካ ዝተረኣየ ናይ ስልጣን ምቅያር ስዒቡ ምስ ኤርትራ ዘለዋ ዝምድና ከተጠናኽር ጸኒሓ እያ።
بريزيدنت عبد الفتاح السيسي أب حدوان زمرنا كايرون أسمران بكل مريات ناتت تناخر يخير كام زلو قليس منبار ونز ذكريم أب السودان أبلع السلاماويان سبا زكاير زلو متقعتي أمريكا كونينا أب عراقات السمين دارفور بزتفت سما متقعت بوحدو سران حادن سلاماويان سبات مماتم وني قلزلو أب سمين دارفور كتماتات آلتينا كورنين عراقات علاما بمقبار بزتفت سما متقعتي سبال ونفرت بوحدو سران حادن سلاماويان سبات كمتون كلو بعصر تتات زغصور دماغو سيلوم كبل سودان تريبون زغص حابري تاقليسوم أتي أب خلطة تقطاتل تمعلتات زقات متقعتي أب معراب سودان ناتقادد زخير زولو متقعتي باريسيف كم زتفت سما يزقلز فلفلات خبابن سودان تريبون أبزابو حابريتا تمالسوني أب عراقا كورني بزقات متقعت سوالو نفرتي الرئيسيف بوحد عمشت سلاماوين ساعات كمتن كلو كالو تربعة دما بخبير غسيلهم للعسر تدكوانات دما بتمتقعت عنيهم دحرت تمال سنبت أو خاوتات شاد تركب دواويت كتما آلتينا عن عداق علاما بمقارز تفتسمة مساسال متقعت خوينو بوحد عسر تربعة سلاماوين ساعات كم زغسلو بتخاو زنورو دلي تفتحي قلتو زمتقعتي أب دارفور أب منغو سراويت مكل خال سودانن الرئيسيفن وقت تناخيرو أب زكايدو لزولوانيوم الرئيسيف أب سمين دارفور تصرف بوتاتا سراويت نمحازة علم سفيح وفري جمير له أزرما آلتينا أمبارون كورنوين حابسيوم مسرت صبصاب حالتات الرئيسيف بسراويت مشارخ تقجلتات ندحريت كدم مدفوم أبورح مقاويتنا بآلتينا قسقسهم كم زنوري زقلت أزر حرواي متقعد سوال ونفرت مستي أب سراف أمرا كبكابيا الجينان كل بسن روي وتهدراو متخاب الرئيسيف كم زقات مزحبر صبصاب زقات مخوينو أبدو بتشاد حدش نايمرت متقعد كيف تم سقعت العيل اللهم آلتينا لندارفور مس مبرغاو تشاد زرخو استراتيجيكاو أقداس نسلو خوا مخاني زقلت تمساسال أمريكانت يا أب أورا جامعرا كوردافا أبزركو قبايش أبزركو عراق عسران شمون تسوات سغتلا كالو تعسرت تازغسلن متقعد سوالو نفرد سراوي سودان بتريكوني ناتولا از متقعد عسران شمون تنسوات كاب موتالو بتوسخي أب كاودا دوبوب كوردافان زركب سواو مسالتياتات مولو بمولو كم زعنوئيو زقلت زلوم أب بحر داراب استخير سلفي دقف مرسوني غزا ودو بلسقنا حد العلواي وتحدروا عزاز سراوي تيتيبيا مركو تقاوموتات كمزل عالة حبيرهم العلواي عزاز حيلتات مكل غالي تيتيبيا ليتنانت جنرال محمد تسمى أبتاب بحر دار استخير سلفي مثل عروس سلطان تخلل كوينو أبتزباو سلفي دقف وخقل السرايوم أزي بجنرال زوسد أزيبت جنرال توسد سقوم تحيل مكل خال هاجر كاب بوليتيكا وجنا ناس أتكال سلزخونة دقاف زخونة يخون بوليتيكا ودو كم زي خونن اتكال بعلب ترجع مزقول توقع أو مرجسن متكلن فتسوم زنا سجاي تبايلو بسفيعنا تنغفيو زحت عزبت تنت بوليتيكال كم زحت عزبت تنت بوليتيكان كم زبلوا كم دم زعمسول علوت وتهدراوي مراحتي أبد الرومرس أو قص مرصني دقف جزا ود قطعوا تساتفوا مقبارهم نهاجراو قللتنت نايت تكال بحتو زوتو تراي زي كونس برتعاونت مسرح مرصا علتاو صلالوت كفتر زخلي كبلو ان تنققيم هورنسكوب نيوز كتكتاتل صنيحكم زيناتات زعلت سمعكم من مسل نيرم ابغصال كساب نراخب سلام